أنهينا الجزء الأول من الحكاية عندما استيقظت ست الحسن من نومها ولم تجد زوجها وابن عمها بجانبها. في هذه الأثناء دخل عليها أبوها وهو مهموم مما جرى له من السلطان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أصدقائي في حكاية جديدة من مكتبة الحكايات. حكايتنا لهذا اليوم بعنوان نور الدين مع أخيه شمس الدين، الجزء الثاني. ولكن قبل البداية لا تنسوا أصدقائي الاشتراك في القناة والضغط على زر الإعجاب وتفعيل الجرس لكي يصلكم كل جديد. سماعا طيبا. أنهينا الجزء الأول من الحكاية عندما استيقظت ست الحسن من نومها ولم تجد زوجها وابن عمها بجانبها. في هذه الأثناء دخل عليها أبوها وهو مهموم مما جرى له من السلطان، وكيف غصبه وزوج ابنته غصبا لأحد غلمانه الذي هو الخادم الأحدب، وقال في نفسه: سأقتل هذه البنت إن مكنت هذا الخبيث من نفسها. فمشى إلى أن وصل إلى المخدع ووقف على بابه وقال: يا ست الحسن. فقالت له: نعم يا سيدي. ثم إنها خرجت وهي تتمايل من الفرح وقبلت الأرض بين يديه وازداد وجهها نورا وجمالا. فلما نظرها أبوها وهي بتلك الحالة قال لها: يا خبيثة، هل أنت فرحانة بهذا الخادم؟ فلما سمعت ست الحسن هذا الكلام تبسمت وقالت: يا الله، يكفي ما جرى منك والناس يضحكون علي ويعايرونني بهذا الخادم الذي ما يجيء في أصبع قلامة ظفر. إن زوجي والله ما بت طول عمري ليلة أحسن من ليلة البارحة التي بتها معه، فلا تهزأ بي وتذكر لي ذلك الأحدب. فلما سمع والدها كلامها امتزج بالغضب وازرقت عيناه وقال: ويلك يا فتاة، أي هذا الكلام الذي تقولينه؟ إن الخادم الأحدب قد يأتي عندك. فقالت له: بالله عليك لا تذكره لي، قبحه الله وقبح أباه، فلا تكثر المزاح بذكره. فما كان الخادم إلا مكسرا ب10 دنانير، وأخذ أجرته وراح، وجئت أنت ودخلت المخدع، وقد بت في حضن زوجي الخفيف الروح صاحب العيون السود والحواجب المقرونة. فلما سمع والدها هذا الكلام صار الضياء في وجهه ظلاما وقال لها: يا فاجرة، ما هذا الذي تقولينه؟ أين عقلك؟ فقالت له: يا أبتي، لقد فتت كبدي، لأي شيء تتغافل؟ فهذا زوجي الذي أخذ وجهي قد دخل بيت الراحة وإني قد حملت منه. فقام والدها وهو متعجب ودخل بيت الخلاء فوجد الخادم الأحدب ورأسه مغروز في حفرة المرحاض ورجلاه مرتفعة إلى فوق. فبهت فيه الوزير وقال: أما هذا هو الأحدب؟ فخاطبه فلم يرد عليه، وظن الأحدب أن الوزير هو العفريت. فصرخ عليه الوزير وقال له: تكلم وإلا أقطع رأسك بهذا السيف. لعند ذلك قال الأحدب: والله يا شيخ العفاريت، من حين جعلتني في هذا الموضع ما رفعت رأسي، فبالله عليك أن ترفق بي. فلما سمع الوزير كلام الأحدب قال له: ماذا تقول؟ فإني أبو العروسة وما أنا بعفريت. فقال له الأحدب: رح إلى حال سبيلك قبل أن يأتيك الذي فعل بي هذه الفعال. أردتم أن تزوجوني بمعشوقة الجواميس ومعشوقة العفاريت، فلعن الله من زوجني بها ولعن من كان السبب في ذلك. فقال له الوزير: قم واخرج من هذا المكان. فقال له الأحدب: هل أنا مجنون حتى أروح معك بغير إذن العفريت؟ فإنه قال لي: إذا طلعت الشمس فاخرج ورح إلى حال سبيلك. فهل طلعت الشمس أو لا؟ فإني لا أقدر أن أطلع من موضعي إلا إن طلعت الشمس. فعند ذلك قال له الوزير: من أتى بك إلى هذا المكان؟ فقال الأحدب: إني جئت البارحة إلى هنا لأقضي حاجتي وأزيل ضرورتي، فإذا بفأر طلع من وسط الماء وصاح، وصار يكبر حتى بقي بحجم الجاموسة، وقال لي كلاما دخل في أذني، فدعني وروح عند العروسة. فتقدم إليه الوزير وأخرجه من المرحاض، فخرج وهو يجري وما صدق أن الشمس طلعت
وطلع إلى السلطان وأخبره بما اتفق له مع العفريت. وأما الوزير أبو العروسة فإنه دخل البيت وهو حائر العقل في أمر ابنته، فقال لها: يا ابنتي، اكشفي لي عن خبرك. فقالت: إن الظريف الذي كان معي بات عندي البارحة وأزال بكارتي وحملت منه، وإن كنت لم تصدقني فهذه عمامته بلفتها على الكرسي ولباسه تحت الفراش، وفيها شيء ملفوف لم أعرف ما هو. فلما سمع والدها هذا الكلام دخل المخدع فوجد عمامة حسن بدر الدين بن أخيه، ففي الحال أخذها في يده وقلبها وقال: هذه عمامة الوزراء إلا أنها موصلية. ثم نظر إلى الحرز المخيط في طربوشه فأخذه وفتقه، وأخذ اللباس فوجد الكيس الذي فيه 1000 دينار ففتحه فوجد فيه ورقة فقرأها، فوجد مبايعة اليهودي واسم حسن بدر الدين بن نور الدين البصري، ووجد 1000 دينار. فلما قرأ شمس الدين الورقة صرخ صرخة وخر مغشيا عليه، فلما أفاق تعجب وقال: لا إله إلا الله القادر على كل شيء. ثم قال لابنته: يا ابنتي، هل تعرفين من الذي أخذ وجهك؟ قالت: لا. إنه ابن أخي وهو ابن عمك، وهذه 1000 دينار مهرك. فسبحان الله. ثم فتح الحرز المخيط فوجد فيها ورقة مكتوبا عليها بخط أخيه نور الدين المصري أبي حسن بدر الدين، فقرأ الحرز فوجد فيه تاريخ زواجه بنت وزير البصرة، وتاريخ دخوله بها، وتاريخ عمره إلى حين وفاته، وتاريخ ولادة ولده حسن بدر الدين. فتعجب واهتز من الطرب، وقابل ما جرى لأخيه على ما جرى له، فوجده سواء بسواء، وزواجه وزواج الآخر موافقين تاريخيا، ودخولهما بزوجتيهما متوافقا، وولادة حسن بدر الدين ابن أخيه وولادة ابنته ست الحسن متوافقين أيضا. فأخذ الورقتين وطلع بهما إلى السلطان وأعلمه بما جرى من أول الأمر إلى آخره، فتعجب الملك. ثم قام الوزير ينظر ابن أخيه فما وقع له على خبر، فقال: والله لأعملن عملا ما سبقني إليه أحد. أخذ الوزير ورقة وقلما وكتب عليها كل ما يملكه من أمتعة وقصور ومنازل وتجارة. وأما بنت الوزير فإنها لما أكملت أشهرها ولدت ولدا مثل القمر يشبه والده من الحسن والكمال والبهاء والجمال، فقطعوا سرته وكحلوا مقلته وسلموه إلى المرضعات وسموه عجيبا. فلما مر عليه 7 سنين أعطاه جده لفقيه ووصاه أن يربيه ويحسن تربيته، فأقام في الكتاب 4 سنوات، فصار يقاتل أهل الكتاب ويسبهم ويقول لهم: من منكم مثلي؟ أنا ابن وزير مصر. فقام الأولاد واجتمعوا يشكون إلى العريف ما قاسوه من عجيب، فقال لهم العريف: أنا أعلمكم شيئا تقولونه له لما يجيء فيتوب عن المجيء للكتاب، وذلك أنه إذا جاء غدا فاقعدوا حوله وقولوا لبعضكم: والله ما يلعب معنا هذه اللعبة إلا من يقول لنا عن اسم أمه واسم أبيه، ومن لم يعرف اسم أمه واسم أبيه فهو ابن حرام فلا يلعب معنا أبدا. فلما أصبح الصباح أتوا إلى الكتاب وحضر عجيب، فاختلط بالأولاد وقالوا: نحن نلعب لعبة، ولكن ما يلعب إلا من يقول لنا عن اسم أمه واسم أبيه، واتفقوا على ذلك. فقال واحد منهم: اسمي مجدي، وأمي علوية، وأبي عز الدين. وقال الآخر مثل قوله، والآخر كذلك، إلى أن جاء الدور إلى عجيب، فقال: اسمي عجيب، وأمي ست الحسن، وأبي شمس الدين الوزير بمصر. فقالوا له: والله إن الوزير ما هو أبوك. فقال عجيب: الوزير أبي حقيقة. فعند ذلك ضحك عليه الأولاد وصفقوا عليه وقالوا: أنت ما تعرف لك أبا، فقم من عندنا، فلا يلعب معنا إلا من يعرف اسم أبيه. وفي الحال تفرق الأولاد من حوله وتضاحكوا عليه، فضاق صدره وانخنق بالبكاء. فقال له العريف: هل تعتقد أن أباك جدك الوزير أبو أمك ست الحسن؟
إن أباك ما تعرفه أنت ولا نحن، لأن السلطان زوجها للخادم الأحدب، وجاءت الجن فناموا عندها، فإن لم تعرف لك أبا يجعلونك بينهم ولد زنا. ألا ترى أن ابن الباء يعرف أباه؟ فوزير مصر إنما هو جدك، وأما أبوك فلا نعرفه نحن ولا أنت، فارجع إلى عقلك يا ولدي. فلما سمع ذلك الكلام قام من ساعته ودخل على والدته ست الحسن، وصار يشكو لها وهو يبكي، ومنعه البكاء من الكلام. فلما سمعت أمه كلامه وبكاءه التهب قلبها عليه، وقالت له: يا ولدي، ما الذي أبكاك؟ فاحكي لي قصتك. فحكى لها ما سمعه من الأولاد ومن العريف، وقال: يا والدتي، من هو أبي؟ فقالت له: أبوك وزير مصر. فقال لها: ليس هو أبي، فلا تكذبي علي، فإن الوزير أبوك أنت، لا بأبي أنا. من هو أبي يا أمي؟ فإن لم تخبريني بصحيح قتلت روحي بهذا الخنجر. فلما سمعت والدته ذكر أبيه بكت لذكر ولد عمها، وتذكرت محاسن حسن بدر الدين البصري وما جرى لها معه، وصرخت وصرخ كذلك ولدها، وإذا بالوزير دخل. فلما نظر إلى بكائها تمزق قلبه وقال: ما يبكيكما؟ فأخبرته بما اتفق لولدها مع صغار الكتاب، فبكى الآخر، ثم تذكر أخاه وما اتفق له معه وما اتفق لابنته، ولم يعلم بما في باطن الأمر. ثم قام الوزير في الحال ومشى حتى طلع إلى الديوان، ودخل على الملك وأخبره بالقصة، وطلب منه الإذن بالسفر إلى الشرق ليقصد مدينة البصرة ويسأل عن ابن أخيه، وطلب من السلطان أن يكتب له مراسيم لسائر البلاد، إذا وجد ابن أخيه في أي موضع يأخذه. ثم بكى بين يدي السلطان فرق له قلبه، وكتب مراسيم لسائر الأقاليم والبلاد، ففرح بذلك ودعا للسلطان وودعه ونزل في الحال، وتجهز للسفر، وأخذ ما يحتاج إليه، وأخذ ابنته وولدها عجيبا، وسافر أول يوم وثاني يوم وثالث يوم، حتى وصل إلى مدينة دمشق، فوجدها ذات أشجار وأنهار. فنزل الوزير من ميدان الحصباء ونصب خيامه، وقال لغلمانه: نأخذ الراحة هنا يومين. فدخل الغلمان المدينة لقضاء حوائجهم، هذا يبيع وهذا يشتري، وهذا يدخل الحمام، وهذا يدخل جامع بني أمية الذي ما في الدنيا مثله. ودخل المدينة عجيب، هو وخادمه يتفرجان، والخادم يمشي خلف عجيب، وفي يده صوت لو ضرب به جمل لسقط. فلما نظر أهل دمشق إلى عجيب وقده واعتداله وبهائه وكماله، فلما رآه أهل دمشق تبعوه، وصارت الخلق تجري وراءه تتبعه وتقعد في الطريق حتى يجيء عليهم وينظرونه، إلى أن وقف عجيب بالأمر المقدر على دكان أبيه حسن بدر الدين الذي أجلسه فيه الطباخ، الذي اعترف عند القضاة والشهود أنه والده. فلما وقف عليه عجيب في ذلك اليوم ووقف معه الخادم، فنظر حسن بدر الدين إلى ولده فأعجبه حين وجده في غاية الحسن، فحن إليه فؤاده وتعلق به قلبه. وكان قد طبخ حب رمان فأكلوا سواء، فقال لهم حسن بدر الدين: آنستمونا، كلوا هنيئا مريئا. ثم إن عجيب قال لوالده: اقعد كل معنا، لعل الله يجمعنا بما نريد. فقال عجيب: لقد حرق قلبي بفراق الأحباب، والحبيب الذي فارقني هو والدي، وقد خرجت أنا وجدي نطوف عليه البلاد، فوا حسرتاه على جمع شمل به. وبكى بكاء شديدا، وبكى والده لبكائه، وتذكر فرقة الأحباب وبعده عن والده ووالدته، فحن له الخادم، وأكلوا جميعا إلى أن اكتفوا. ثم بعد ذلك قاما وخرجا من دكان حسن بدر الدين، فأحس حسن بدر الدين أن روحه فارقت جسده وراحت معهم، فما استطاع أن يصير عنهم لحظة واحدة، فقفل الدكان وتبعهم وهو لا يعلم أنه ولده، وأسرع في مشيه حتى لحقهم قبل أن يخرجوا من الباب الكبير. فالتفت الخادم وقال له: ما لك يا طباخ؟ فقال حسن بدر الدين: لما نزلتم من عندي
كأن روحي خرجت من جسمي، ولي حاجة في المدينة خارج الباب، فأردت أن أرافقكم حتى أقضي حاجتي وأرجع. فغضب الخادم وقال لعجيب: إن هذه أكلة مشؤومة، وصارت علينا مكرمة، وها هو تابعنا من موضع إلى موضع. فالتفت عجيب فرأى الطباخ فاغتاظ واحمر وجهه، وقال للخادم: دعه يمشي في طريق المسلمين، فإذا خرجنا إلى خيامنا وخرج معنا وعرفنا أنه يتبعنا نطرده. فأطرق رأسه ومشى، والخادم وراءه، فتبعهم حسن بدر الدين إلى ميدان الحصباء، وقد قربوا من الخيام، فالتفوا ورأوه خلفهم، فغضب عجيب وخاف من الخادم أن يخبر جده، فامتزج بالغضب مخافة أن يقولوا أنه دخل دكان الطباخ. فالتفت حتى صارت عينه في عين أبيه، وقد بقي جسدا بلا روح، ورأى عجيب عينيه كأنهما عين خائن، وربما كان ولد زنا، فازداد غضبا، فأخذ حجرا وضرب به والده، فوقع الحجر على جبينه فبطحه، فوقع حسن بدر الدين مغشيا عليه، وسال الدم على وجهه، وصار عجيب هو والخادم إلى الخيام. وأما حسن بدر الدين فإنه لما أفاق مسح دمه وقطع قطعة من عمامته، وعصب بها رأسه ولام نفسه، وقال: أنا ظلمت الصبي حيث أغلقت دكاني وتبعته حتى ظن أني خائن. ثم رجع إلى الدكان واشتغل ببيع طعامه، وصار مشتاقا إلى والدته التي في البصرة، وبدأ يبكي عليها. ثم إن حسن بدر الدين استمر مشتغلا يبيع طعامه. وأما الوزير عمه فإنه أقام في دمشق 3 أيام، ثم رحل متوجها إلى حمص، فدخلها ثم رحل عنها، وصار يفتش في طريقه أينما حل وجهه في سيره، إلى أن وصل إلى مردين والموصل وديار بكر، ولم يزل سائرا إلى مدينة البصرة، فدخلها. فلما استقر به المنزل دخل إلى سلطانها واجتمع به، فاحترمه وأكرم منزله، وسأله عن سبب مجيئه، فأخبره بالقصة كلها، وأن أخاه الوزير هو علي نور الدين. فتراحم عليه السلطان وقال: أيها الصاحب، إنه كان وزيري، وكنت أحبه كثيرا، وقد مات من مدة 15 عاما، وخلف ولدا وقد فقدناه، ولم نطلع له على خبر، غير أن أمه عندنا لأنها بنت وزير الكبير. فلما سمع الوزير شمس الدين من الملك أن أم ابن أخيه بخير فرح وقال: يا ملك، إني أريد أن أجتمع بها. فأذن له في الحال. ثم إنه صار يمشي إلى أن وصل إلى قاعة زوجة أخيه أم حسن بدر الدين البصري، وكانت في مدة غيبة ولدها قد لزمت البكاء والنحيب بالليل والنهار. فلما طالت عليها المدة عملت لولدها قبرا من الرخام في وسط القاعة، وصارت تبكي عليه ليلا ونهارا، ولا تنام إلا عند ذلك القبر. فلما وصل إلى مسكنها سمع حسها، فوقف خلف الباب، فسمعها تنشد على القبر أبياتا شعرية. فبينما هي كذلك، وإذا بالوزير شمس الدين قد دخل عليها وسلم عليها، وأعلمها أنه أخو زوجها، وقد أخبرها بما جرى، وكشف لها عن القصة، وأن ابنها حسن بدر الدين بات عند ابنته ليلة كاملة، ثم طلع عليه الصباح وقال لها: إن ابنتي حملت من ولدك، وولدت ولدا، وهو معي، وإنه ولد ولدك. فلما سمعت خبر ولدها وأنه حي، ورأت أخا زوجها، قامت إليه ووقعت على قدميه وقبلتهما. ثم إن الوزير أرسل إلى عجيب ليحضره، فلما حضر قامت له جدته واعتنقته وبكت، فقال لها شمس الدين: ما هذا وقت بكاء، بل هذا وقت تجهزك للسفر معنا إلى ديار مصر، عسى الله أن يجمع شملنا وشملك بولدك ابن أخي. فقالت: سمعا وطاعة. ثم قامت من وقتها وجمعت جميع أمتعتها وذخائرها وجوارها، وتجهزت في الحال. ثم طلع الوزير شمس الدين إلى سلطان البصرة وودعه، فبعث معه هدايا وتحفا إلى سلطان مصر، وسافر من وقته هو وزوجة أخيه، ولم يزل سائرا حتى وصل إلى مدينة دمشق، فنزل على القانون وضرب الخيام، وقال لمن معه: إننا نقيم بدمشق جمعة كاملة إلى أن نشتري للسلطان هدايا وتحفا. ثم قال عجيب للخادم:
يا غلام، إني اشتقت إلى الفرجة، فقم بنا ننزل إلى سوق دمشق ونعتبر أحوالها، وننظر ما جرى لذلك الطباخ الذي كنا أكلنا طعامه وضربنا رأسه، مع أنه كان قد أحسن إلينا ونحن أسأنا إليه. فقال الخادم: سمعا وطاعة. ثم إن عجيبا خرج من الخيام هو والخادم، وحركته القاربة إلى التوجه لوالده، ودخل مدينة دمشق، وما زال إلى أن وصل إلى دكان الطباخ، فوجداه واقفا في الدكان، وكان ذلك قبل العصر، وقد وافق الأمر أنه طبخ حب رمان. فلما قربا منه ونظره عجيب حن عليه قلبه، ونظر إلى أثر الضربة بالحجر في جبينه، فقال: السلام عليك يا هذا، اعلم أن خاطري عندك. فلما نظر إليه حسن بدر الدين تعلقت أحشاؤه به، وخفق فؤاده عليه، وأطرق برأسه إلى الأرض، وأراد أن يدير لسانه في فمه، فما قدر على ذلك، ثم رفع رأسه إلى ولده خاضعا متدللا، ثم قال لهما: أجبرا قلبي وكلا من طعامي، فوالله ما نظرت إليك أيها الغلام إلا حن قلبي إليك، وما كنت تبعتك إلا وأنا بغير عقل. فقال عجيب: والله إنك محب لنا، ونحن أكلنا عندك لقمة فلازمتنا عقبها، وأردت أن تتبعنا، ونحن لا نأكل لك أكلا إلا بشرط أن تحلف أنك لا تخرج وراءنا ولا تتبعنا، وإلا لا نعود إليك من وقتنا هذا، فنحن مقيمون في هذه المدينة جمعة كاملة حتى يأخذ جدي هدايا للملك. فقال بدر الدين: لكم علي ذلك. فدخل عجيب هو والخادم في الدكان، فقدم لهما زبدية ممتلئة حب رمان، فقال عجيب: كل معنا لعل الله يفرج عنا. ففرح حسن بدر الدين وأكل معهم حتى امتلأت بطونهما وشبعا على خلاف عادتهما، ثم انصرفا وأسرعا في مشيهما حتى وصلا إلى خيامهما. ودخل عجيب على جدته أم والده حسن بدر الدين، فقبلته وتذكرت حسن بدر الدين، فتنهدت وبكت، ثم قالت لعجيب: يا ولدي، أين كنت؟ فقال لها: كنت في مدينة دمشق. فعند ذلك قامت وقدمت له زبدية من حب الرمان، وكان قليل الحلاوة، وقالت للخادم: اقعد مع سيدك. فقال الخادم في نفسه: والله ما لنا شهية في الأكل. ثم جلس الخادم، وأما عجيب فإنه لما جلس كان بطنه ممتلئا بما أكل وشرب، فأخذ لقمة وغمسها في حب الرمان وأكلها، فوجده قليل الحلاوة لأنه شبعان، فتضجر وقال: أي شيء هذا الطعام؟ فقالت جدته: يا ولدي، أتعيب طبيخي وأنا طبخته؟ ولا أحد يحسن الطبيخ مثلي إلا والدك حسن بدر الدين. فقال عجيب: والله يا جدتي إن طبيخك هذا غير متقن، نحن في هذه الساعة رأينا في المدينة طباخا طبخ رمان، ولكن رائحته ينفتح لها القلب، وأما طعامه فإنه تشتهيه الأنفس، وأما طعامك بالنسبة إليه فإنه لا يساوي كثيرا ولا قليلا. فلما سمعت جدته كلامه اغتاظت غيظا شديدا، ونظرت إلى الخادم وقالت: ويلك، هل أنت أفسدت ولدي؟ لأنك دخلت به إلى دكاكين الطباخين. فخاف الخادم وأنكر وقال: ما دخلنا الدكان، ولكن تمشينا فقط. فقال عجيب: والله يا جدتي لقد دخلنا وأكلنا، وهو أحسن من طعامك. فقامت جدته وأخبرت أخا زوجها وأغرته على الخادم، فحضر الخادم أمام الوزير فقال له: لما دخلت بولدي دكان الطباخ؟ فخاف الخادم وقال: ما دخلنا. فقال عجيب: بل دخلنا وأكلنا من حب الرمان حتى شبعنا، وسقانا الطباخ شرابا بثلج وسكر. فازداد غضب الوزير على الخادم وسأله، فأنكر الخادم. فقال له الوزير: إن كان كلامك صحيح فاقعد وكل أمامنا. فعند ذلك تقدم الخادم وأراد أن يأكل، فلم يقدر على ذلك، وغرم اللقمة وقال: يا سيدي إني شبعان من البارحة. فعرف الوزير أنه أكل عند الطباخ، فأمر الجواري أن يطرحنه فطرحنه، ونزل عليه بالضرب الوجيه، فاستغاث وقال: يا سيدي إني شبعان من البارحة، ثم منع عنه الضرب.
وقال له: انطق بالحق. فقال الخادم: اعلم أننا دخلنا دكان طباخ وهو يطبخ حب الرمان، فغرف لنا منه، والله ما أكلت عمري مثله، ولا رأيت أقبح من هذا الذي أمامنا. فغضبت أم حسن بدر الدين وقالت: لا بد أن تذهب إلى هذا الطباخ وتجيء لنا بزبدية حب الرمان من الذي عنده وتريه لسيدك حتى يقول أيهما أحسن وأطيب. فقال الخادم: نعم سأفعل. ففي الحال أعطته زبدية ونصف دينار. فمضى الخادم حتى وصل إلى الدكان وقال للطباخ: نحن تراهنا على طعامك في بيت سيدنا، لأن هناك حب رمان طبخه أهل البيت، فهات لنا بهذا النصف دينار، وادر بالك في طهيه وأتقنه، فقد أكلنا الضرب الموجع على طبيخك. فضحك حسن بدر الدين وقال: والله إن هذا الطعام لا يحسنه أحد إلا أنا ووالدتي، وهي الآن في بلاد بعيدة. ثم إنه عرف الزبدية وأخذها وختمها بالمسك وماء الورد، فأخذها الخادم وأسرع بها حتى وصل إليهم، فأخذتها والدة حسن وذاقتها ونظرت حسن طعامها، فعرفت طباخها، فصرخت ثم وقعت مغشيا عليها، فبهت الوزير من ذلك، ثم رشوا عليها ماء الورد. بعد ساعة أفاقت وقالت: إن كان ولدي في الدنيا فما طبخ حب الرمان هذا إلا هو، وهو ولدي حسن بدر الدين لا شك ولا محالة، لأن هذا طعامه، وما أحد يطبخه غيره إلا أنا، لأنني علمته طبيخه. فلما سمع الوزير كلامها فرح فرحا شديدا، ثم قال: وشوقاه إلى رؤية ابن أخي، أترى تجمع الأيام شملنا، وما نطلب الاجتماع به إلا من الله تعالى. ثم إن الوزير قام من وقته وساعته وصاح على الرجال الذين معه وقال: يمضي منكم 20 رجلا إلى دكان الطباخ، ويهدمونها ويكتفونه بعمامته ويجرونه غصبا إلى مكاني من غير إيذاء يحصل له. فقالوا له: السمع والطاعة. ثم إن الوزير ركب من وقته وساعته إلى دار السعادة، واجتمع بنائب دمشق، وأطلعه على الكتب التي معه من السلطان، فوضعها على رأسه بعد تقبيلها وقال: من هو غريمك؟ فقال الوزير: رجل طباخ. ففي الحال أمر حجابه أن يذهبوا إلى دكانه، فذهبوا فرأوها مهدومة وكل شيء فيها مكسور، لأنه لما توجه إلى دار السعادة فعلت جماعته ما أمرهم به، وصاروا منتظرين مجيء الوزير من دار السعادة. وحسن بدر الدين يقول في نفسه: يا ترى أي شيء رأوا في حب الرمان حتى صار لهذا الأمر؟ فلما حضر الوزير من عند نائب دمشق دخل الخيام وطلب الطباخ، فأحضروه مكتفا بعمامته. فلما نظر حسن بدر الدين إلى عمه بكى بكاء شديدا وقال: يا مولاي، ما ذنبي عندكم؟ فقال له: أنت الذي طبخت حب الرمان؟ فقال: نعم. فهل وجدتم فيه شيئا يوجب ضرب الرقبة؟ فقال الوزير: هذا أقل جزائك. فقال له حسن بدر الدين: يا سيدي، أما تعرفني على ذنبي؟ فقال له الوزير: نعم، في هذه الساعة. ثم إن الوزير صرخ على الغلمان وقال: هاتوا الجمال. وأخذوا حسن بدر الدين معهم وأدخلوه في صندوق وأقفلوا عليه، وصاروا ولم يزالوا سائرين إلى أن أقبل الليل، فحطوا وأكلوا شيئا من الطعام، وأخرجوا حسن بدر الدين فأطعموه وأعادوه إلى الصندوق، ولم يزالوا كذلك حتى وصلوا إلى مكان، فأخرجوا حسن بدر الدين من الصندوق. وقال له الوزير: هل أنت طبخت حب الرمان؟ قال: نعم يا سيدي. فقال له الوزير: قيدوه. فقيدوه وأعادوه إلى الصندوق، وصاروا إلى أن وصلوا إلى مصر، وقد نزلوا في الزيدانية، فأمر بإخراج حسن بدر الدين من الصندوق، وأمر بإحضار نجار، وقال له: اصنع لهذا لعبة خشب. فقال حسن بدر الدين: وما تصنع بها؟ فقال الوزير: أصلبك وأسمرك فيها، ثم أدور بك المدينة كلها. فقال له حسن بدر الدين: على أي شيء تفعل بي ذلك؟ فقال الوزير: على عدم إتقان طبيخك حب الرمان، كيف طبخته وهو ناقص في الفلاة؟ فقال له حسن: وهل لكونه ناقص في الفلاة تصنع معي كل هذا؟ أما كفاك حبسي وكل يوم تطعمونني بأكلة واحدة؟ فقال له الوزير:
من أجل كونه ناقصا في الفلاء ما جزاؤك إلا القتل. فتعجب حسن بدر الدين وحزن على روحه، وصار يتفكر في نفسه. فقال له الوزير: في أي شيء تفكر؟ فقال له حسن: في العقول السقيفة التي مثل عقلك، فإنه لو كان عندك عقل ما كنت فعلت معي هذه الفعال لأجل نقص الفلفل. فقال له الوزير: يجب علينا أن نؤدبك حتى لا تعود لمثله. فقال حسن بدر الدين: إن الذي فعلته معي أقل شيء فيه أدبي. فقال له الوزير: لا بد من صلبك، وكل هذا والنجار يصلح الخشب. وهو ينظر إليه، ولم يزالوا كذلك إلى أن أقبل الليل، فأخذه عمه ووضعه في الصندوق وقال: في غد يكون صلبك. ثم انتظر الوزير حتى عرف أن حسن بدر الدين قد نام، فقام وركب وأخذ الصندوق أمامه ودخل المدينة، وصار إلى أن دخل بيته. ثم قال لابنته ست الحسن: الحمد لله الذي جمع شملك بابن عمك، قومي وافرشي البيت مثل فرشة ليلة الجلاء، فأمري الجواري بذلك. فقمن وأوقدن الشموع. وقد أخرج الوزير الورقة التي كتبت فيها أمتعة البيت، ثم قرأها وأمر أن يضعوا كل شيء في مكانه، حتى إن الرائي إذا رأى ذلك لا يشك في أنها ليلة الجلاء بعينها. ثم إن الوزير أمر أن تحط عمامة حسن بدر الدين في مكانها الذي حطها فيه بيده، وكذلك السروال والكيس الذي تحت الطراحة. ثم إن الوزير أمر ابنته أن تتحف نفسها كما كانت ليلة الجلاء، وتدخل المخدع، وقال لها: إذا دخل عليك ابن عمك فقولي له: قد أبطأت علي في دخولك بيت الخلاء، ودعيه يبيت عندك، وتحدثي معه إلى النهار. ثم إن الوزير أخرج بدر الدين من الصندوق بعد أن فك القيد من رجليه، وخلع ما عليه من الثياب، وصار بقميص النوم وهو رفيع من غير سروال. كل هذا وهو المسكين نائم لا يعرف بذلك. ثم انتبه حسن بدر الدين من النوم، فوجد نفسه في دهليز، فقال في نفسه: هل أنا في أضغاث أحلام أو في اليقظة؟ ثم قام بدر الدين فمشى قليلا إلى باب ثان ونظر، وإذا هو في البيت الذي انجلت فيه العروسة، ورأى المخدع والسرير، ورأى عمامته وحوائجه. فلما نظر ذلك بهت وتعجب وقال: والله إن هذا مكان العروسة التي تزوجت بها. فبينما هو يخاطب نفسه، وإذا بست الحسن رفعت طرف السرير وقالت له: يا سيدي، أما تدخل؟ فإنك أبطأت علي في بيت الخلاء. فلما سمع كلامها ونظر إلى وجهها ضحك وقال: إن هذه أضغاث أحلام. ثم دخل وتنحت وتفكر فيما جرى له، وتحير في أمره، وأشكلت عليه قضيته. ولما رأى عمامته وسرواله والكيس الذي فيه 1000 دينار قال: الله أعلم أني في أضغاث أحلام. وصار من فرط التعجب متحيرا. فعند ذلك قالت له ست الحسن: ما لي أراك متعجبا متحيرا؟ ما كنت كذلك في أول الليل؟ فضحك وقال: عام لي غائب عنك. فقالت له: سلامتك، سم الله حواليك، أنت إنما خرجت إلى المرحاض لتقضي حاجة وترجع إلي، فأي شيء جرى في عقلك؟ فلما سمع بدر الدين ذلك ضحك وقال لها: والله إنك صدقت، ولكنني لما خرجت من عندك غلبني النوم في بيت الراحة، فحلمت أني كنت طباخا في دمشق وأقمت بها 10 سنين، وكأنه جاءني صغير من أولاد الأكابر ومعه خادم، وحصل من أمره كذا وكذا. ثم إن حسن بدر الدين مسح بيده على جبينه، فرأى أثر الضرب عليه، فقال: والله يا سيدتي كأنه حق، لأنه ضربني على جبيني، فكأنه في اليقظة. ثم قال: لعل هذا المنام حصل حين تعانقت أنا وأنت ونمنا، فرأيت في المنام كأني سافرت إلى دمشق بلا طربوش ولا عمامة ولا سروال، وعملت طباخا. ثم سكت ساعة وقال: والله كأني رأيت أني طبخت حب رمان وفلفله قليل، والله ما كأني إلا نمت في بيت الراحة، فرأيت هذا كله في المنام. فقالت له ست الحسن:
بالله عليك أي شيء رأيته زيادة على ذلك؟ فحكى لها جميع ما رآه، ثم قال: والله لولا أنني انتبهت لكانوا صلبوني على لعبة الخشب. فقالت له: على أي شيء يصلبوك؟ فقال لها: على قلة الفلفل في حب الرمان، ورأيت كأنهم خرجوا دكاني وكسروا مواعيني ووضعوني في صندوق، وجاءوا بالنجار ليصنع لي لعبة من خشب لأنهم أرادوا صلبي عليها، فالحمد لله الذي جعل ذلك كله في المنام ولم يجعله في اليقظة. فضحكت ست الحسن وضمته إلى صدرها وضمها إلى صدره، ثم تذكر وقال: والله ما كأنه إلا في اليقظة، فأنا ما عرفت أي شيء. ثم إنه نام وهو متحير في أمره، فتارة يقول: رأيته في المنام، وتارة يقول: رأيته في اليقظة، ولم يزل كذلك إلى الصباح. ثم دخل عليه عمه الوزير شمس الدين فسلم عليه، فقام له حسن بدر الدين وقال له: بالله عليك، أما أنت الذي أمرت بتكتيفي وتسمير دكاني من شأن حب الرمان لكونه قليل الفلفل؟ فعند ذلك قال الوزير: اعلم يا ولدي أنه ظهر الحق وبان ما كان مختفيا، أنت ابن أخي، وما فعلت ذلك إلا لأجل أن أتحقق أنك أنت الذي دخلت على بنتي تلك الليلة، وما تأكدت من ذلك حتى رأيتك عرفت البيت وعرفت عمامتك وسروالك وذهبك والورقتين اللتين كتبتهما بخطك والتي كتبها والدك الذي هو أخي، فإني ما رأيتك قبل ذلك وما كنت أعرفك. وأما أمك فإني جئت بها معي من البصرة. ثم رمى نفسه عليه وبكى. فلما سمع حسن بدر الدين كلام عمه تعجب غاية العجب، وعانق عمه وبكى من شدة الفرح. ثم قال له الوزير: يا ولدي، إن سبب ذلك كله ما جرى بيني وبين والدك. وحكى له جميع ما جرى بينه وبين أخيه، وأخبره بسبب سفر والده إلى البصرة. ثم إن الوزير أرسل إلى عجيب، فلما رآه والده قال: أهذا الذي ضربني بالحجر؟ فقال الوزير: هذا ولدك. فعند ذلك رمى نفسه عليه، والتفتت إليه والدته وألقت روحها عليه. ثم إن والدته حكت له جميع ما وقع لها بعده، وحكى لها جميع ما قاساه، فشكروا الله على جمع شملهم ببعضهم. ثم إن الوزير طلع إلى السلطان وأخبره بما جرى، فتعجب، وأمر أن يؤرخ ذلك في سجلات ليكون حكاية على مر الأوقات. فعاش الجميع في انشراح إلى أن أتاهم هازم اللذات ومفرق الجماعات، فسبحان الحي الذي لا يموت، وبيده مقاليد الملك والملكوت. إلى هنا أصدقائي نأتي إلى نهاية الحكاية، أتمنى أن تنال إعجابكم. وكطلب لكم أصدقائي، إن كانت لكم ملاحظة أو تعليق على طريقة الأداء فأرجو أن تكتبوها في التعليق. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تصبحون على خير.